بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. مرحبا بكم معي أخواتي في فيديو جديد ودرس جديد في إطار سلسلة دروس تعليم الرندة. أنا كيف ما سبق لي وعدتكم في الدروس ديال رندة ساحرة الألوان أنني غادي نتقاسم معكم الدرس اللي غندير للجلابة، وأنا ما نسيتكمش، أنا عند الوعد ديالي. سمحوا لي على الغياب لظروف شخصية. اليوم إن شاء الله غادي نتقاسم معكم هذا الدرس، وكيف ما كتشاهدوا معايا هنا هذا الكم ديال الجلابة. دائما كنبداو من بلاصة الخياطة، سواء كانت ملاقيه بالماكينه او لا بالرانده. انا هنا غادي نمشي بحسب الترتيب ديال الالوان اللي عندي في الخدمة. الا بغيتي ما تمشيش بالترتيب ماشي مشكل. هذا الدرس هذا سميتو درس الفراشة بشكل جديد ومغاير على الدرس اللي سبق لي وتقاسمت معكم درس الفراشة. هذا درس الفراشة بالرانده ماشي يعني بالهرم. بسم الله. اول حاجة غناخذ واحد الغريزة من هنا. دائما الخيط مبروم على 3، تقدر ديريه على 2 على 4 اللي بغيتي، ولكن على 3 كيجي زوين وما كيشدش لك الوقت في الخدمة. ناخذ الغريزة الثانية هنا بحال اللي كنديرو درس الهرم، لكن في البداية غيكون درس الهرم، لكن غادي يتبدل. نديرو سنينه هنا، نزيدو ضريبة حداها بهذا الشكل هذا، نزيد واحد ضريبة في الجنب باش نزيدو نكبرو. دائما غرزة الزيادة. غادا نرجع الغريزة الثانية والغريزة الأخرى. دابا لاحظوا معايا، دابا ما غاداش نرجع نضرب في الثوب، لا غادا نرجع في هاد الغريزة هادي اللي ولاو عندي 3 ديال الغريزات. غنرجع فيهم نرجع في هاد الغريزة. هنا غادي تختلف الخدمة اللي غنكمل هاد الغريزات. هنا غيوليو عندي 1 2 3 4 5، خص يكون عندي هنا 5 ديال العوينات. غادي نجي غناخد تقريبا واحد السنتيم وغادي ناخد غريزة في الثوب بهذا الشكل هذا. غادي نخلي الجهد اللي غادي نهز فيه 2 غريزات، الغرزة الأولى والغرزة الثانية، الغرزة الثالثة، صافي. وغادا نرجع. ندير واحد الغريزة في الثوب وغرزة الزيادة. الغرزه غنضربها في هاد البلاصة هادي ما بين الخدمة والثوب، كتسمى غرزه الزياده. الغرزه الثانيه، الثالثة والرابعه. غادي نرجع نعاود نضرب غريزة في الثوب، نزيد غرزة ديال الزيادة، يوليو عندي هنايا 5 ديال الغريزات. واحد، جوج، ثلاثة، 4، 5. هنا سالات الخدمة ديالي. غادي ندوز باش غنبدل لون اخر، نبدل هاد اللون وندير لون اخر. غنضرب ضريبة هنا بحال هكا، غادي ندخل خيط في الثوب. انا هنا خديت اللون اخر. على فكرة هذا الدرس تقدري ديريه يعني بلون ديال الجلابه وتتزوقيه بالالوان، ولكن انا فضلت انني نديرو بالالوان ونزوقو باللون ديال الجلابه، وانتم غتشاهدوا معايا. غادي ناخذ طبيعة الحال دائما كنخدم فوق اخر غرزه اللي دخلتها في الثوب، كندير 3 الضريبات ما بين الضرس والضرس صافي. وغادا نبدا من جديد كيف ما درت هذا غندير هذا. صافي كيف ما شاهدتوا معايا. صافي وغادا ندير فرق بينات الدرس والدرس كيف ما درت في الاول. وغادي ندخل الخيط هنا في الثوب. غادي ندوز دابا باش غادي نزوقو. هنا عندي الخيط الكحل او الاسود، حتى هو بارمه على 3. غادي نجي الاول ديال الخدمة، غادي نشد هنايا في الخيط، غادي نجي لهاد العوينات هادو، كل وحده غادي نهز فيها ضريبة، غندير سنينات لوي 2 مرات. الا كنتي بارمه الخيط على جوج شعرات، ديري لوي 3 ديال المرات، 3 ديال المرات بحال هكا، ماشي غير زوج. انا غندير هنا غير زوج، انتي ديري 3 المرات. هادي الا كنتي بارمه على 2 شعرات صافي. وغادا ناخد السنينات نتبعهم بالوحدة بالوحدة. هادوك الغريزات اللي حسبت لكم 5 هما اللي كيمشيو فيهم هاد السنينات. نجيو لهاد الاخر حتى هي غنديرو فيها وحيده. هادو غريزات غادي نهبطو غير عادية بحال هكا. غنجي هنا وغندير الخيط هكا لتحت بحال اللي غادا نبدا نحبك، وغنهز وحده زوج 3. نرجع لهاد الحبكات في الوسط ديالهم، نلوي 3 ديال المرات. سمحوا لي غنجي لهنا غنلوي 3 ديال المرات. هنا غنضرب ضريبة واحدة، وغنجي هنا الراس وغادي نهز صافي، وغادا نهبط السنينات ديالي بهذا الشكل هذا. نتمنى يكون يبان لكم مزيان. هادو سنينات عاديين، غير انا غير الطريقة باش تخدموهم فوق من هذا الدرس، مرة ضروري غتكونوا تعلمتوا لهاد الدريسات، اي واحد كيعرفهم كيدير راندا راه كيديرهم. هاد السنينات عفوا ماشي دريسات، هادو سنينات كيدوزو فوق من الخدمة. صافي هنا 1 2 3 4 5، هنا عندنا 5 في هاد الجهة ياك، وهنا 1 2 3 4. ما نحسبوش هاد الوسطانيه، غنحسبو غير هادو حتى هما خصهم يكونوا 5. صافي. وهنا غندوزو عادي، غنضربو ضريبات عاديين باش ندوزو هكا. وهنا الوسط نقدروا نديرو سنينه، بغيتي ديريها ما بغيتيش ديري حبكة عادية وصافي. انا غندير وحيده هنا صافي، وغندوز هنا عاوتاني نفس الطريقة باش بديت هنا، غادي نبدا حتى في الجهة المقابلة صافي. وغادا نستمر، انا غادا نستمر حتى نكمل ونتلاقاو ان شاء الله باش تشوفوا الشكل ديالو النهائي. كيف ما كتشاهدوا معايا اخواتي، هذا هو الشكل النهائي ديال الدرس اللي درت في الجلابه بالراندا ساحرة الالوان، اللي كيجي بهذا الشكل هذا، كيجي باللوينات زوين. وكيف ما شاهدتوا دوزت لي هذا الدرس اللي اللون ديالو في الكحل، سنينات صغار. هانتوما كتشاهدوا معايا دائما، علاش قلت لكم تخدموا دائما من هنا اللي كتبقى نقطة البداية والنهاية. وهانتوما هذا الدرس كيفاش جا، صراحة جا زوين وعجبني داكشي علاش انا بغيت نتقاسمو معكم. انا سبق لي وخدمته في واحد الجلابه، وقلت لا علاش اللي نجربو نشوف كي غيجي باللوينات، وصراحة جا زوين كيف ما كتشاهدوا معايا. نتمنى اخواتي هذا الدرس اللي تقاسمت معكم اليوم يعجبكم وتستافدوا منه. وبالنسبة للقب ديال الجلابه، انا دابا خدمت الكم هو الاول غير باش ندير لكم les vidéos، عاد غادا ندوز غنخدم القب ديال الجلابه. كيف ما كتشاهدوا معايا هنا القب كيفاش كنقلبوا الخدمة، ضروري كنقلبوا هاد الثوب، وهنايا كلشي العيب ديال الخياطة كيبقى اللور. وهنا بطبيعة الحال ملي غادا ندير الدرس غادا غندخل هاد الثوب بحال هكا هاد الشكل هذا باش ما يبقاش يبان السورجي، وغندوزو بواحد الخويط كحل نفس اللون ديال الجلابه صافي. وغادا نبدا من هنايا، دائما القاعدة كنبداو من هنا. وهنايا هاد الخياطة اللي حليت لقيتها بالحرير كحل، غير هذه كمعلومه اخواتي تستافدوا منها. وبالنسبة للجلابه ملي تنقلبوا القب تنخدموها بالمقلوب، راه كتكون بهذا الشكل هذا. بغيتي كان لون واحد وبغيتي ديري لي سنينات من هنا ماشي مشكل، كيجيو زوينين، ولكن هذا بالالوان ما غنديرش لي سنينات، غنخليه simple. اخواتي نتمنى هاد الدروس وهاد النصائح اللي كنعطيكم تستافدوا منها، وما تنساونيش بالدعم ديالكم وتشجيعاتكم باش دائما نبقى نقدم كل ما هو مفيد في هذه القناة، وتشجعوني على هذا المحتوى. وما تنساوش ديروا like لهذا الفيديو وتبارطاجيو مع الحباب والصحاب باش تعم الفائدة على الجميع. وبالنسبة للناس اللي اول مرة كيعرفوا القناة ديالي ولا كيشوفوا هذا الفيديو، يضغطوا زر الاشتراك وتفعيل الجرس باش دائما يبقى يوصلكم الجديد. نتلاقاو ان شاء الله في دروس اخرى من دروس تعليم الراندا، قناة افكار ام رياض. نتلاقاو فيديوهات اخرى ان شاء الله.